معكم سيدي احمد، فيديو جديد. في الفيديو راح نحكوا على الصحاب وراني هاجي خاطر هذا الفيديو spécial مسابقة بودكاست عربية تاع 2018. انا اللي ندير وين هتلاقي هذيك تشوف تاع l'intro هذيك تاع بارارارا هذيك مواضيع كنجي نبداو. Do it for the sun, yeah, I do it for the sun, yeah, I do it for the sun. صحاب في الواقع هما هذوك صحاب اللي يساندوك في الحياة البشرية والحياة الاحتياجية والحياة الأصدقاء إلى آخره. mais حنا عندنا في الجزائر صحاب عذاب، صحاب عذاب شاعر الله يبارك، صحاب عذاب نجيبوهم قرعة سي نهار شاعر. تصفيقة حارة على جائزة الشعر العربي. نبداو بهذاك صاحبك اللي يهدر ما يسكتش كامل، تعطيه غير العنوان ويطلق، روح حتى واحد شغل غزاله وطيب. اي ما سمعتش شنو؟ جاركم محمد حقه توفى الله يرحمه. اي محمد مات، محمد مات هذاك تعرفوا بلي عليه مات ذاك داير accident وعارف بلي accident دايرها بال moto وراه مات مسامين ماكش اللي تقول لي انا نعرفها، وهذيك راه مات البارح على 9 تاع الليل و30 دقيقة ونص راه 30 دقيقة و42 ثانية. شد ال frein وحنا قدامنا حنا espace vert عارف كذا وكنت انا نخسر فيه من الطاقة، شد ال frein قدامي عمل طا طا كذا مات، وبعد كي مات يا ولا خير دين مزيان ما جاتوش ضربه في عينه ولا في كاش مثلا وذناه ولا. نجو ال deuxième صديق هو هذاك ال calme اللي الحاج راه تهدر وهو ما يهدرش، يهبلك بال calme تاعك. كاين ديناصور. لا توجد الديناصورات في هذه الطبيعة يا خير الدين. ماذا راني رايح؟ الطبيعة جميلة، انظر إلى هذه الطبيعة، انظر إلى الأشجار إيش من طبيعة ديناصور؟ لا توجد، لا توجد، إنني قلت لك لا توجد. ماذا أبقى فيها؟ ما أبقى في الطبيعة تاعك. واقي صح الديناصور، أو هذه المرة ما تنفعش ال calme. وما كاينش فينا اللي ما عندوش هذاك الصديق اللي يحب يعاكس، تهدر له هضره هاك ويهدر هنايا، غير باهي قلبك كبر. المونديال تاع 2018 راك شايف وين اللي كرواتيا. عرفت تقول كرواتيا، اللي نسقسيه يقول لي كرواتيا. زيد فكر. كرواتيا هي ربي. زيد فكر كاش شيء. ما كانش كاين كرواتيا. ما عندكش كاع معناها. شوف راني راح نقول لك وين اللي تديه، راني عارف بلي يجي نهار ويدوه صح وتقول لي كيف عرفت. عرفتي عطيك والله صح. فاهم يا خويا انت ما تسقسش عليا، هذه راه خبره. من اللي قالها لك؟ خبره تاع football هذه، معناها هذه يعرفوها اجمع اللي عندهم خبره. روح سيبوا تعرف وين اللي تديه. انا باين نقولها لك طبعا. الريال مدريد، الريال مدريد تديه كاس تاع العالم تاع 2018. الريال راه نادي يا اخي الكريم. في الريال؟ الريال راه نادي. ما تديش تهرب لي هيك ولا هيك، المهم ريال مدريد تديك 2018 المونديال. ايوا الريال راه نادي. ايه وكاس العالم راه يلم الدول منتخبات. نجيب هذاك الصديق المتريني اللي مبيض في راسو الجمل، malgré جمل ما يبيضش mais الغباء يعدي، الغباء عدوى. وهذاك الغبي اللي كيما الازهر داير المواطير الشمسية في وسط الدار. اش تحشم فيا ولا شنو؟ تحشم فيا؟ راني artiste باش نبان في بودكاست عربي. حشمك normal طوب. كون شوي كنت ضرب معايا فوتو سيد. معليش عليا الله عليك، صح اصبر اصبر. تحوس تخرج فوتو حاجة زينة. جيب لي جيب. لا مش قضية جايب لك انا جايب، اصبر تحوس تخرج فوتو زينة. ايه اصبر. الريحة هذاك الريحة هذاك تخرج في الفوتو، اربعة تشوف تليفون. صح فهمني الريحة في الفوتو. يطلق تحوس تخرج فوتو قادرت. دير اللي تشوف سيلفي كي تلحق فيسبوك قاعد تنشرها فيسبوك. شوف فيه شموا الريحة، نقول لهم راه جاية من الغرب، قولها لهم اكتبها في ستاتي. لا غربة تحكرش. ليه؟ روح صور مع اصحابك بالريحه. تلقى الريحة برك. لا لا انا ما صورتش معايا بالريحه. ما نقدرش نحكي على الزوج صحاب اللي ما نحكي على هذاك صاحبك المشحال اللي ما تقعد معاه هو يحكي لك غير الشح الاقتصاد، الشح الاقتصاد، وكل شيء يفتحو تحت جيبي. خردين دي سقسيت راك تنفس. ايه ما تنفسش ياسر يا خردين وانت كون شوي تخمم ما خدتش تقشف، رانا في وقت تقشف. تنفس زوج دقائق زوج مرات، معناها par exemple في دقيقة مرة تنفس كيما هكا، عمل دقيقة دقيقة. يا ودي السيد المخلوق دي يموت. روح شوف هذه المرة، روح شوف هذه المرة، قا روح شوف. ايه voilà كما انا فتح فيديو، ما بغيت غير نقول لكم بارطاجي الفيديو اذا عجبك، واذا ما عجبكش عاود شوفوا مليح. يعجبك كيفاش ما يعجبك، لازم يعجبك. ما بقى عليه غير دير j'aime الفيديو، دير abonner في la chaîne اللي راه فيها الفيديو. سلام.